Même si la maman تاعك ما شاء الله عليها. ماشي ما شاء الله. لا لا، ماما خطيره. هيا احكي لنا شويه، اسمعي باكي تسمع، نحكي غير بالعقل. لا لا لا، انا نحكيها نحكيها normal. قولي. Puisque علاش ماما مفشه، هي البنت السابعة عند جدي الله يرحمه. بارك ربي. Du coup ما لحقتش للكوزينه، ما لحقتش دالتها سبعة بنات فوقك، ما روحي انت تدخلي. ما يخلوكش تدخلي. Voilà، اي هي شغل تزوجت direct، لحقت certain âge زوجت، كملت قرايتها تزوجت. Du coup زاد طاحت في بابا، pire، c'est encore pire. Du coup بابا شربه ما طيبهاش في رمضان، نجيب لها. استنى استنى، كي تقولي pire واش معناتها؟ تفششها؟ Oui، genre زاد هردها. كيفاش؟ كيما نقولوا زاد الطينه بله. هي كانت ما دير والو، دير غير دير والو، هي تقتلناي معاها. كانت دير عفايس خفاف. إيه. Après بابا واش دار؟ بابا يحب، il est galant، يحب يفشش، même حنا بناتهم ما يخليناش نديرو. Du coup يجيب لنا les salés في رمضان، ما نجيبهم معاك مع المغرب، يجيبهم سخونين ويجي مسكين. Les gâteaux تاع السهرة ما نديروهمش. Ma mère ما تدخلش بزاف كوزينه. Du coup انا ملي انا واختي ملي كنا صغار حنا ندخلو، حتى des fois ولا لا الشوربة ما نطيبوهاش في رمضان، يجيب لنا soupe de poisson، يجيب لنا حريره، تلقاه يخيف يبيعوا les soupes et tout يجيبهم. ما خلاهمش تاني يتعلموا، بصح انا عطيت لهم هذيك la force راهم تعلموا وتصيبوها، وكان تبعوه هو ما يخليهمش يديروا حتى حاجه، يقول لهم انا نشري لكم، انا ندير، قعدوا باك نشوفكم شابين و toujours propres. في العيد يقولها ما تعيش روحك اليوم، غدوه العيد، ما تعيش روحك على الحفافه، يديها الحفافه ويروح يشري الكاطو. شحال حاله لو كان جاو الجزائريين كامل هكذا. زعما كي ماما تحب دير في الخطبة تاع اختي الاولى، تحب توجد، تحب دير les gâteaux ولا. صح، دقيقه. نعم. ايه c'est bien، هو ما يحبش يخليها توجد باش ما يتعبهاش ولا ال plaisir تاعو يشري؟ Non، plaisir تاعو كي يشوفها قاعدة قدامو شابه مسقمه روحها، راحت الحفافه، ما يعييهاش. Même كي كبرتوا هكا؟ Oui، même كي انا دوكا في الدار نحب نعنجق، نحب نوجد، نحب ندير et tout. يقول لي لا يا بنتي والله متعياك. La dernière fois شوية ديال صارت لي هاد السمانه، قلت له بابا جيب لي عسل، قلت له ولا غير وليدي السلطان نحب البغرير، قلت له السلطان تشهى البغرير. ايا واش جاب لي باط عسل. واش طيب انا اليوم نسمع الحكاية تاعك. جاب لي باط عسل وزاد جاب معها البغرير واجد. وجاب لك البغرير جاب لي واجد. البغرير واجد، قال لي نعم. انت متوليش روحك. نعم الاب، نعم الاب، وان شاء الله الاباء لما يشوفوا فينا يدعوا عليه عبره، وعلاش لا لا.